यलगसन और अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक कदर इल्म अमल हज़बात आसान और वजुब भी अरबी तकरीर पेश करने कदर ये में मदरसुक तालिब इल्म मारिफत अहमद डार तिमन मधु कराम और तिम शरोजा गांधरबल। अल्हम्दुलिल्लाह الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. رئيس الحفلة والحاضرون الكرام وأحبائي العظام، أريد اليوم في هذه الحفلة أن أقدم إليكم كلمات عديدة حول الموضوع. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، نفع الله بها إياي وإياكم فائدة تامة، ونعرف منزلة الصحابة ومكانتهم، ونقضي كل لحظة من لحظاتنا في ضوء حياتهم لكي ننتفعوا بسعادتي الدنيا والآخرة. أيها الحاضرون الأجلة، إن الصحابة هم أولئك السعداء الذين لقوا المصلح الأعظم والنبي الأكرم محمد العربي صلى الله عليه وسلم مؤمنين وماتوا على إيمانهم. إن عدد الصحابة يبلغ إلى 1100 ونجفا، الذين هم قادة وأئمة منمة للنوع البشري كله بصفاتهم الحميدة وأخلاقهم الفاضلة النبيلة، وكل منهم جرير بالإمامة والقيادة، وإن روحهم الطاهرة الزكية تتفق معها، وهم منارة النور للآخرين. وقال سيد الكونين صلى الله عليه وسلم فيهم بألفاظ واضحة صريحة: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. زملائي الكرام، يقول إمام أهل السنة الشيخ عبد الشكور الفاروقي رحمة الله عليه: من تمتع بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم ساعة أو ساعتين لا يبلغ مكانه أي شخص مهما كبر. كان للصحابة نوعان: نوع يعرف بالمهاجرين والأنصار، فالمهاجرون هم الذين غادروا مكة المكرمة لإعلاء كلمات الله ولصيانة دين الإسلام ابتغاء رسوله، وتنطلوا المدينة المنورة. والأنصار هم الذين تبوأوا الدار والإيمان، ومن أهل المدينة المنحوا المهاجرين فرصة ذهبية لكي لا ينتفعوا من نصرتهم الموفورة وعونهم الكامل. والصحابة هم الذين وصفهم خالق الكون في كتابه العزيز، وقال في موضع: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. ومدحهم في موضع آخر بهذه الألفاظ: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقال في موضع: رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال في موضع: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الكافر: يا ليتني كنت ترابا. رئيس الحفلة والحاضرون الأجلة، أحبائي وزملائي، هذا من فضل الله وكرمه وإحسانه علينا أنه وفقنا بأن نحضر في هذه الحفلة المباركة النورانية ونسمع رسالة الهدى. وإلا فلا ندري إذا نحن الآن في البيت أم في الدكان، في السوق أم في المسليات الأخرى، في المجالس الطاهية أم في الحفلة الغالية. أيها السادة الأفاضل،
إني تلوت اليوم خلال الخطبة آيات قصيرة وأريد أن تدور خطبتي معكم حول تلك الآية في الحشر والجزاء واللقاء والبعث بعد الموت. أيها الحاضرون، هذه آية من سورة النبأ ذكر فيها وبالآية قبلها أن الملائكة والروح يقوم صفا لرب العالمين. وأريد أن أقدم إليكم كلمات وجيزة حول هذه الآيات الكريمة العديدة لتكون لنا عبرة ودروسا. أيها الإخوان، إننا نعيش ونقضي ليلة الحياة ونهارها في هدوء وطمأنينة وراحة وسكينة، نأكل ونشرب وننام ونسهر، نبكي ونضحك ونمشي ونقف ونعمل الأعمال الدنيا بالكتاب ونستريح ونساهم في الملاهي والمسليات ونجلس في المجالس العلمية ونعمل ونزرع ونشغل بوظيفة ونتجر ونتزوج ونحتفل بالعقيدة والبليمة. فبالجملة نحن نتشاغل في كل ذلك، ولكن يغيب عن أذاننا أن ملك الطائف ينتظر ذلك الوقت الذي نحن فيه بإذن ربك، فيكون هذا الكون هباء معصورا ويموت كل ذي روح ويصبح كل شيء قصة بالية وأزمة بعد عين. أيها السادة الأفاضل، لعلكم تعرفون هذه الحقيقة كل المعرفة. يوم نفخ في الصور فصعق ما في السماوات والأرض، وإذا نفخ في القرى فإذا هم قيام ينظرون، ويترى الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. يوم يجتمع الناس في ميدان الحشر يحاسبون بأعمالهم وبنعم الله التي أنعمها عليهم كما صور القرآن هذا المنظر في آية عديدة بقوله: يوم يخرجون من الأجداث سرعا كأنهم إلى نصب يوفضون، ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ولا يزال حميم حميما. ما شاء الله. bu Urdu ismi Yemen Madrasa Talib Ilim Muhammad Al-Hamid Jambaz Kora. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم بالتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي النجوم بأيهم اهتديتم إلهي ने मुझे तब से तकल्लुम तेरी आवाज को तू रोशनी दे। इलाही ने मुझे तब से तकल्लुम तेरी आवाज को तू रोशनी दे। मुझे अख्बार सालिहा करता मेरी तहरीर को तू रोशनी दे। लाइव साहब तमाम मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के इस बावकार जलसे में असहाब खैर का तज़किरा होगा, जिनके बारे में अल्लाह जल्ल जलालुहु अपना नवाज़ों ने इरशाद फरमाया कि वो लोग हैं जिनके दिलों को अल्लाह पाक ने तक़वा के लिए खालिस कर दिया, इनके लिए मग़फ़िरत का ऐलान अजर अज़ीम है। मेरी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पहली ज़ुबान मुबारक से इरशाद फरमाया, मेरे सामने सारे की मालिक है, जिसकी भी इतना बड़ा रास्ता आ जाओगे, मालिक को मालिक का ये रसूल है, इंसान की वैद के रसूल को बेहतर जिन्हें
mısın? الحمد لله الذي وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا الظاهر والإثم وباطنه وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم وقال الله تعالى في مقام آخر من يعمل سوءا يجز به سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful and King of all things, estimate chairman sir, and my dear guests, and my dear teachers, and my dear friends, Assalamu alaikum to all of you. Today my topic is sin. What is sin? Allah says in the Holy Quran, leave those sins that you commit, whether openly, or secretly. Sin is every said that is against the order of Allah and the way shown by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And we have been ordered to leave it whether the sin is performed by clean organ is hidden and visible organ is hidden. For example, even hustle, greed, tama, immunity, books, leak, isik, backbiting or giver. Whether it is openly or secretly, leave sin that you are and you command. You are secretly and the animal friends of Allah for awliya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala rasulil anbiya'i wal kareem. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Ulaika alladhina amtaha Allahu qulubahum bit-taqwa. Lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam أصحابي كالنجوم بأيهم اهتديتم اهتديتم. We could rather begin a fighting around the face. يحمد الله رب العزة وإشارة الله. يوم تطلع يوم الجنة تبص أجبرت محمد أمر كذا مغفرة العلام أجر عظيم. حتى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فرقوا بين مبارك زمان से इरशाद अगर देख मेरे सहाबा ने मत पे क्यों तेरे से कामयाब मेरे दोस्तों खुदा समझियो है जिसने उम्मत इंसान हिदायत करना चाहिए बहुत अच्छा सहाबा उम्मत भेजा संसूर उम्मत भेजा हत्ता की हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सुनन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम सुनन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम सुनन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सुनन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम सुनन हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर कौन नबी के ये मज़हब जो आपकी मज़हब ये दीन जो आपकी मज़हब ये दीन जो आपकी दीन